إني أسألك إيمانا تباشر به قلبي، ويقينا حتى أعلم أنه لن يصيبني إلا ما كتبت لي، ورضني من العيش بما قسمت لي يا أرحم الراحمين. يا عدتي في كربتي، ويا صاحبي في شدتي، ويا وليي في نعمتي، ويا غايتي في رغبتي، أنت الساتر عورتي، والآمن روعتي، والمقيل عثرتي، فاغفر لي خطيئتي يا أرحم الراحمين. سبحان من يعلم جوارح القلوب، سبحان من يحصي عدد الذنوب، سبحان من لا يخفى عليه خافية في السماوات والأرضين، سبحان الرب الودود، سبحان الفرد الوتر، سبحان العظيم الأعظم، سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته، سبحان من لا يؤاخذ أهل الأرض بألوان العذاب، سبحان الحنان المنان، سبحان الرؤوف الرحيم، سبحان الجبار الجواد، سبحان الكريم الحليم، سبحان البصير العليم، سبحان البصير الواسع، سبحان الله على إقبال النهار، سبحان الله على إدبار النهار، سبحان الله على إدبار الليل وإقبال النهار، وله الحمد والمجد والعظمة والكبرياء مع كل نفس وكل طرفة عين وكل لمحة سبق في علمه. سبحانك ملء ما أحصى كتابك، سبحانك زنة عرشك، سبحانك سبحانك سبحانك، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. أيها الناس أفيقوا فبدا وقت النياح. اشرب الماء وعجل قد أصاب المرتضى في ربى المحراب ظلما قد أصيب وهوى. فلننادي يا إمامي يا حبيبي يا علي، فلننادي يا إمامي يا حبيبي يا علي. صار ماء الورد قرحا تكتوي منه الجراح. ناح جبريل ونادى بين أرض وسماء، ناح جبريل ونادى بين أرض وسماء. ركن هدي الله يهوي وخضيب بالدماء. فبسيف الحقد دين الله قد تهدما، فبسيف الحقد دين الله قد تهدما. أي يوم فرحت في الفجر أولاد السفاح. فأصابوه لكي لا ينشر الدين القويم، فهو العدل تجلى والصراط المستقيم. فلذا نادى بفزت وثوى الركن الحطيم، فلذا نادى بفزت وثوى الركن الحطيم. وبكى المحراب دمعا من دم قان وصاح، وبكى المحراب دمعا من دم قان وصاح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. صرخة أدمت قلوب العاشقين، وبها أبكى الملا صوت الأمين. صرخة أدمت قلوب العاشقين، وبها أبكى الملا صوت الأمين. قتل المولى أمير المؤمنين، قتل المولى أمير المؤمنين. ساجدا بالسيف أرداه الخؤون. ماد عرش النور من هذا النداء، هدمت والله أركان الهدى. ماد عرش النور من هذا النداء، هدمت والله أركان الهدى. لعلي ناح وارتج المدى، لعلي ناح وارتج المدى، وبكت للمرتضى كل العيون. يا دموع العين للمولى انزلي، واحرق الأجفان حزنا واسألي، هل قضى حقا أبو حسن علي، ومصابا أقرح اليوم الجفون. حملوه داميا نحو العرين، في ذهول وافتجاع نادبين. حملوه داميا نحو العرين، في ذهول وافتجاع نادبين. إذ بها الحوراء تلقى المقبلين، بأنين ونحيب ذي شجون. زينب صبرا على هذا البلاء، واحبسي يا مهجتي دمع البكاء. زينب صبرا على هذا البلاء، واحبسي يا مهجتي دمع البكاء. لك يوم أعظم في كربلاء، لك يوم أعظم في كربلاء، فيه تسود غدا منك المتون. أيها الصائم مهلا قبل أن تشرب ماء، بدموع العين برد قلب مضامي كربلاء. أيها الصائم مهلا قبل أن تشرب ماء، بدموع العين برد قلب مضامي كربلاء. قد سقوه سهم حقد فاطرا كبد السماء، قد سقوه سهم حقد فاطرا كبد السماء. حمرة الإفطار حزنا لم تزل تبكي الحسين، حمرة الإفطار حزنا لم تزل تبكي الحسين. زره في ليلة قدر قاصدا خير البقاع، حيث مولى الثأر ينعي بعويل وافتجاع. زره في ليلة قدر قاصدا خير البقاع، حيث مولى الثأر ينعي بعويل وافتجاع. آه كم ضلع كسير تحت جرد الخيل ضاع، لم يزل يعلو نداه وحسينا وحسين. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح، اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. إمساك إمساك غفر الله لكم يا مؤمنين. إمساك إمساك غفر الله لكم يا صائمين. إمساك إمساك يا الله صائمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحانك ما أضيق الطرق على من لم تكن دليلا، وما أوضح الحق عند من هديته سبيلا. إلهي فاسلك بنا سبل الوصول إليك، وسيرنا في أقرب الطرق للوفود عليك. قرب علينا البعيد، وسهل علينا العسير الشديد، وألحقنا بعبادك الذين هم بالبدار إليك يسارعون، وبابك على الدوام يطرقون. وإياك في الليل والنهار يعبدون، وهم من هيبتك مشفقون. الذين صفيت لهم المشارب، وبلغتهم الرغائب، وأنجحت لهم المطالب، وقضيت لهم من فضلك المآرب، وملأت لهم ضمائرهم من حبك، ورويتهم من صافي شربك. فبك إلى لذيذ مناجاتك وصلوا، ومنك أقصى مقاصدهم حصلوا. فيا من هو على المقبلين عليه مقبل، وبالعطف عليهم عائد مفضل، وبالغافلين عن ذكره رحيم، يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي لولا الواجب من قبول أمرك لنزهتك عن ذكري إياك، على أن ذكري لك بقدري لا بقدرك، وما عسى أن يبلغ مقداري. حتى أجعل محلا لتقديسك. ومن أعظم النعم علينا جريان ذكرك على ألسنتنا، وإذنك لنا بدعائك وتنزيهك وتسبيحك. إلهي، فألهمنا ذكرك في الخلاء والملاء، والليل والنهار، والإعلان والإسرار، وفي السراء والضراء، وآنسنا بالذكر الخفي، واستعملنا بالعمل الزكي والسعي المرضي، وجازنا بالميزان الوفي. إلهي، بك هامت القلوب الوالهة، وعلى معرفتك جمعت العقول المتباينة، فلا تطمئن القلوب إلا بذكراك، ولا تسكن النفوس إلا عند رؤياك. أنت المسبح في كل مكان، والمعبود في كل زمان، والموجود في كل أوان، والمدعو بكل لسان، والمعظم في كل جنان، يا أرحم الراحمين. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. جل جلالك أنت العزيز وأنت غفار الذنوب وأنت أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن عليا ولي الله. أشهد أن أمير المؤمنين وأولاده المعصومين حجج الله صلوات الله عليهم أجمعين. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم عجل وليك الفرج والعافية والنصر برحمتك يا أرحم الراحمين. وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات الفاتحة مع الصلاة على محمد وآل محمد. الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سبحان الله، سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله، الله أكبر. سبحان الله، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر، الله أكبر. سبحان الله، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد وأركع وأسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. الله أكبر. سبحان الله، سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. سمع الله، الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا ولي العافية، أسألك العافية، عافية الدين والدنيا والآخرة، بحق محمد وعترته الطاهرة. الله أكبر. الحمد لله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الثانية: غفر الله لكم. الثالثة: على محبة الحسن والحسين بأعلى أصواتكم. سددوا لتسبيح فاطمة الزهراء عليها السلام يرحمكم الله. صاح هذه ليلة الجرح إذا شئت اليقين، فالهدى سر تجلى بأمير المؤمنين، وهو في المحراب ضيف، وهو في المحراب ضيف عند ذي العرش مكين. فانهلوا من مجتلاه إنه عقد الولاء. تسأل الساعة مدنيها سؤال المستريب، ويد الحقد المرادي انبرت غدرا تجيب. تطعن الحق بسيف الباطل الدام الرهيب، فهوى من في فراش المصطفى رام الفداء. في عرى المحراب سمى إذ هوى فاد الرسول، ومضى فزت ورب الكعبة الغراء يقول. وإذا جبريل بالويل ينادي ويجول، هدمت والله أركان الهدى بح النداء. هدمت والله أركان الهدى بح النداء. يا مصابا لم يزل يدمي قلوب المسلمين. ردد الكون به إذ راح جبريل الأمين، هاتفا شلت يمين ابن المرادي اللعين. فاندبي يا أمة الإسلام خير الأوصياء، يا مؤمنين عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بسيدنا ومولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. ما أعظم هذه الساعة، وفي مثل هذه الساعة ضرب الإمام أمير المؤمنين بسيف اللعين عبد الرحمن بن ملجم المرادي عليه اللعنة، فسقط الإمام عليه السلام في محراب العبادة وهو يقول: بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله فزت ورب الكعبة. وإذا بالأمين جبرائيل ينادي بين السماء والأرض: تهدمت والله أركان الهدى وانطمست أعلام التقى وانفصمت العروة الوثقى، قتل ابن عم المصطفى، قتل الوصي المجتبى، قتل علي المرتضى، قتله أشقى الأشقياء عبد الرحمن بن ملجم المرادي لعنه الله. فسمعت أم كلثوم نعي جبرائيل فلطمت خدها وشقت جيبها ونادت: وأبتاه وعلياه، رحم الله من نادى وإماماه وسيداه وعلياه ومظلوماه وشهيداه. تهدمت والله أركان الهدى، تهدمت والله أركان الهدى، تهدمت والله أركان الهدى. تهدمت والله، تهدمت، تهدمت والله. صاح جبريل فخذ هذا النداء، فصاح جبريل فخذ هذا النداء، أين ولي الله أين المقتدى، أين ولي الله أين المقتدى، هذا علي بين أحضان الردى، أين دفنت اليوم يا بحر الندى. فصاح جبريل فخذ هذا النداء، فصاح جبريل فخذ هذا النداء، أين دفنت اليوم يا بحر النداء، أين ولي الله أين المقتدى، جبريل ينعاك وقد عاد الصدى، جبريل ينعاك وقد عاد الصدى، أرواحنا يا سيدي لك الفداء، أرواحنا يا سيدي لك الفداء، لا نادانا يا سيد الفداء، نادي علي قم وواسي أحمدا، هذا علي بين أحضان الرداء، جبريل في عرش الرحيم رددا. رددا أين دبلت اليوم يا بحر النداء؟ قد غاب من نور السماء سرمدا. ايوه علي نادوا محمدا. الفسق والشر على الخير اعتدى. هذا وبيت الله كان شاهدا. كل سواد الليل في الفجر بدا. كل سواد الليل في الفجر بدا. قد غاب من نور السماء سرمدا. أين دفلت اليوم يا بحر الندى؟ أين ولي الله؟ أين المقتدى؟ أين ولي الله؟ أين المقتدى؟ أين دفلت اليوم يا بحر الندى؟ أين ولي الله؟ أين المقتدى؟ أين ولي الله؟ أين المقتدى؟ أين دفلت اليوم يا بحر الندى؟ يقول صدت صدت ونادت يا المجبلين. صدت ونادت يا المجبلين الشايلين وياكم، الشايلين وياكم منين اسمع هذا الوصياح صوبي، اسمع هذا الوصياح صوبي، الخاف الجدل حاجه طيبي، الخاف الجدل عادي، لما سمعها الحسن وحسين قالها يا زينب يا زينب يا زينب زيد الوليد عاد الجدل. إلهي بشرف علي، هاي اللي طالب حاجة بهذا المأتم مالنا، اللي مريض، اللي مهموم، اللي مغموم، اللي مديون، اللي ما عنده ذرية، اللي عنده مريض، نقسم علي بن ابي طالب هاي الليلة إن شاء الله. لما سمع الحسن وحسين قالها يا زينب زيد الولين أبونا الطبر والراس، أبونا الطبر والراس، يا صيان شلت جدمي ولكن جدمي منشل، منشل وحس جسمي بهذاك الفجر، من شايل على ساعة واقبل الكرار، من شايل ومنها ما يفور الدم علي. لك حاجة لولا يا يوم الهامة يفور الدم يا علي. الانس هالليلة مهضومة وجنها، وجنها وزينب ناحت ولطمت وجنها يا وبنات المصطفى التمن، وجنها يصرخ ما تبون الغافي، يا يصرخ الماء تبون الغاء، يا في. بس المستاهل، بس المستاهل وياي. مفروض على الناس حبك يا علي، مفروض على الناس حبك يا علي، علاك رب العرش علاك غصبا على مفروض على أعلى أعلى. تهدمت والله أركان الهدى، فصاح جبريل فيخذ هذا النداء. فصاح جبريل فيخذ هذا النداء. الموت قبل لابويا وقال ربيع تايبه بهدوة ليل ناداه وطريق بابا مطبور يا ابا الحسن، مطبور مطبور، عيده عيده مطبور، مهموم مهموم، جفوني مضيولن صوت ناداني. هذا النص حبيبي، هذا النص. جفوني مضيولن صوت ناداني، يصيح بخاطري وجرحي بوجداني، يقول لي طايح ابوك وهيج احزاني، ومن نومي قعدت مهضوم ما مرتابه. بحماك يا ابا الحسن، بحماك، عيده عيده بحماك، ننخاك ننخاك ننخاك، احكي احكي. اي الى الشاعر الاديب عادل وزن الكربلائي. جفوني مضيولن صوت ناداني، يصيح بخاطري ويجرحي وجداني، يقول لي طاح ابوك وهيج احزاني، ومن نومي قعدت مهضومه مرتابه. بحماك يا ابا الحسن، ننخاك ننخاك، هي مهضومه يولي والقلب وجل، شفت حسين وياه الحسن اقبل، دمع العين مني قام يتهلهل، وحسيت الحزين لا بس نجي الباب. وبحماك يا ابا الحسن، ننخاك ننخاك. قلت ليش هالخبار بحسين ابو اليمه، هلا قلت ليش هالخبار يا حسين ابو اليمه، شنو اللي جرى حاجيني يا عم، صدق طايح ابونا وسابح بدمه، وفايض بالدمه هالليله محراب بحماك. ننخاك يصدي لي بعين تدمع عترة الهادي، هلا صد لي بعين تدمع عترة الهادي، يا عم طاح ابويا بسيف المرادي. كمل كمل يا عم طاح سيف يا عم طاح ابويا بسيف المرادي، واخاف يغيب عنه وينحر الوادي، وتظل ايتام اهله وربعه واصحابه بحماك. ننخاك بقيت محي يرى المن بقيت محي يرى المن اروح اصيدا للحسن نوبه، اصيد له ها ها اصيدا للحسن نوبه، وتيحت الدروب دلوني ما ادري منين الله علي هالشهر جاب بحماك. ننخاك ننخاك صحيت يا ناس، صحيت يا ناس، ابويا راح من ايدي، شلون افرح يا ابويا مو قراب عيدي، عزايا سر مدي ونوح ترديدي، واملاك السما ناحت على صواب بحماك. بحماك بحماك يا ابويا تمتني وخابت امالي، هلا من عز المعالي ليل هضم تالي، ابد ما حسبت ما كان ابد ما حسبت ما كانت ببالي، ابن ملجم تعالى راسك وصاب مهموم مهموم، مظلوم مظلوم. اسمعني جزاك الله خير جزاء لقضاء الحوائج وشفاء المرضى، سلامتكم، سلامة العلماء، الحشد المقدس، القوات الأمنية، سلامة العراق، زوار الحسين. ارفعوا أصواتكم 3 مرات بالصلاة على محمد وآل محمد بأعلى الأصوات. يهتف جبريل بالكوفة وصاح، طاح الكرار والعالم ناح. يهتف جبريل بالكوفة وصاح، طاح الكرار والعالم ناح. يا أهل الكون حيدركم راح، حيدركم راح. سمعونا صلوات العلي بأعلى أصواتكم. وخلي فكرك يمي واحفظ المستهل. يهتف جبريل بالكوفة وصاح، طاح الكرار والعالم ناح. يهتف جبريل بالكوفة وصاح، طاح الكرار والعالم ناح. يا أهل الكون حيدركم راح، حيدركم راح. يهتف جبريل، يهتف جبريل بالكوفة وصاح، طاح الكرار والعالم ناح، والعالم ناح. يهتف جبريل طاح الكرار. يا أهل الكون، يا أهل الكون حيدركم راح، حيدركم راح، حيدركم راح. يهتف جبريل، يهتف جبريل بالكوفة، طاح الكرار والعالم ناح. يهتف، يهتف، يهتف جبريل طاح الكرار والعالم ناح. يا أهل الكون، يا أهل الكون حيدركم راح، حيدركم. اسمع اسمع. يهتف جبريل، ارفع ايديك. يهتف جبريل، اسمع اسمع. يهتف جبريل بالكوفة وصاح، طاح الكرار والعالم ناح. يهتف جبريل بالكوفة وصاح، طاح الكرار والعالم ناح. يا أهل الكون حيدركم راح، حيدركم راح. يهتف جبريل بالكوفة وصاح، طاح الكرار والعالم ناح. يهتف جبريل طاح الكرار والعالم ناح. يا أهل الكون حيدر، حيدركم راح، حيدركم. اي عاين لل هذا النص عزيزي انت. اي عاين لل سما وعيونه مبتشره، قال ايام راح التقي ويا الزهره. هاي الليل شنو هاي الليلة هي ليلة اي هاي الليلة ليلة وتشوفون بالدم شيبتي حمرة. هذا آخر يوم حيدر يمكم بويا اشتاقيت المن لعيون امكم. هذا آخر يوم حيدر يمكم بويا اشتاقيت. الله. الله يا غربتكم، حيدركم راح، حيدركم راح. يهتف جبريل بالكوفة وصاح، بالكوفة وصاح، طاح الكرار والعالم ناح. يهتف، يهتف جبريل طاح الكرار والعالم ناح. يا أهل الكون، حيدر. إلى الموافقة المخلص الشاعر الأديب كرار حسين الكربلائي. يعاين عليك علي بن ابي طالب، وارفع يديك، ارفع خلي اشوفك. يعاين للسماء وعيونه مبتشره، قال ايام راح التقي ويا الزهره، هاي الليله هي لي. تقدر تعيدها؟ هاي اللي وتشوفون بالدم شيبتي حمرة، هذا آخر يوم حيدر يمكم. بويا اشتاقيت المن لعيونكم، هذا آخر يوم حيدر يمكم. بويا اشتاقيت لعيونكم. الله الله يا غربتكم، حيدركم راح، حيدركم راح. يهتف جبريل بالكوفة طاح الكرار. عيد عيد تبرد منا ما اسمع جواب. حيدركم راح بالكوفة وصاح، طاح الكرار. يا أهل الكون، يا أهل الكون. ايه كمل. حيدر ايه بصحن النار، صاح الأز وتلقى مثلك يا علي، والله صعب فرقه. نشمي حسيني بارك الله فيك، مقضية حواتكم إن شاء الله. بصاح للدار صاح الأرض، بصاح للدار صاح الأرض وتلقى، صاح للدار صاح الأرض وتلقى المثلك يا علي، والله صعب فرقه. بنظرة عينك قالهن في أمان الله، بنظرة عينك قالهن في بجن جده ما منت وادعن وياه، بجن جده ما منت وادعن وياه. علي حتى الطير يبكي الفقده، شيرد الماي من يتبده، جاش يقولون ناس ولده، حيدركم راح، حيدركم راح. يلا يهتف جبريل، يهتف جبريل بالكوفة أعلى أعلى. طاح الكرار والعالم. يهتف جبريل، يهتف جبريل. يا أهل الكون، يا أهل الكون حيدركم راعي، حيدر حيدرك اي باي بالبيت بالكوفة بقيت اذكر جلب ما يقبل يمشي علي الكرة. باي بالبيت بالكوفة بقيت اذكر جلب ما يقبل يمشي علي الكرة، لكن بالمدينة هناك باب الدار كسر ضلع الزكية وصوب البسمار، داح البيبان ظل يتحسر، ذكر بالباب شنو ضلع تكسر، داح البيبان ظل يتحسر، ذكر بالباب ضلع تكسر، بلعت بنشوف دمعة حيدر، حيدركم راح، حيدركم راح. يهتف جبريل، يهتف جبريل بالكوفة صح، طاح الكرار والعالم ناح. يهتف جبريل بالكوفة صح، طاح الكرار والعالم ناح. يا أهل الكون، يا أهل الكون حيدركم راح، حيدركم حيدركم راح. اي طيب والمسجد والموت قدامه صلى ويدري هذه آخر أيامه، سجد والسيف، سجد والسيف طر من حيدر الهامة، وفوق القاع طاحت من العمايمة. يا ذاك السيف يتم ناسه، راس الإسلام طبره وراسه، يا ذاك السيف يتم ناسه، راس الإسلام طبره وراسه، يم زينب راح كل إحساسه، حيدركم راح، حيدركم. يهتف جبريل اسمع، يهتف جبريل بالكوفة صح، طاح الكرار والعالم ناح. يهتف جبريل بالكوفة صح، طاح الكرار والعالم ناح. يا أهل الكون، يا أهل الكون حيدركم راح، حيدركم. اي قلب زينب يلوج اليوم ما مرتاح، ساعة ولين تشوف الحسن والنيونة، صاحب صوت يا خيتي راح ابونا راح، هلا صاحب صوت يا اختي راح ابو. تقدر تعيده بهدوء؟ صاحب صوت يا اختي راح ابونا راح، اي بالمخرب بالمحراب خيمتنا الكبيرة طاح، مخضب بدماه طب البيته، خافا ينصاب قلب بنيته، خضب بدماه طب البيته، خاف ان ينصاب قلب بنيته، قال لها بخير من حنيته، حيدركم راح حيدركم. لا تبرد لا تبرد، يهتف يهتف جبريل راح الكرة، يهتف جبريل يهتف جبريل يا أهل الكون يا أهل الكون، حيدركم راح. اي أقولا حيدر الكرار ما يقبل بين اخوتها لو دمعي لمفارق. جاش يقول جاش يقول لو شايفها فوق التل، جاش يقول لو شايفها فوق التل، تركض حافية من ما اختل المقتل. هنا طقت صوت هنا سلبوها وتودع حسين ما خلوها، هلا هنا طقت صوت هنا سلبوها وتودع حسين وبعد ندبة عباس من جتفوها، حيدركم راح حيدركم. يهتف جبريلي يهتف جبريل طاح الكر. لا تبرد لا تبرد، يا أهل الكون يا أهل الكون يا أهل الكون، حيدركم راح دم هاي ميتك يا الكرار، شيعة علي منصورة. بس على هواك على هواك، شيعة علي منصورة، دم هاي ميتك يا الكرار، شيعة علي منصورة. أول وصي وانت الإمام الأول، نقسم بطبرة حاميتك والمقتل، غيرك خالي يا علي. بعد بعد أعلى، غيرك خالي نور الله يا داحي الباب، يا حكمته ودستوره. حيدر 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 المعلم الكربلاء يا غاتي، أول وصي وانت الإمام، أول وصي وانت الإمام الأول، نقسم بطبرة هامتك والمقتل، غيرك خالي علي. أعلى أعلى أعلى، غيرك خالي نور الله يا داحي الباب، يا يا حيدر انت آية الله الكبرى، واللي يضدك يا علي تهمره، من عاديتك يا بالحسن نتبره، ولينا كل من والاك يا آية الله ونوره، ولينا كل من والاك يا آية الله ونوره، ميت عادل حي وتدي رنت الكون، دم هاميتك سر الإله المكنون، اسمك يا حيدر للكافر، اسمك يا حيدر معنى للكافي ونون، والدير كل هذا الكون يا قائد المحمور، والدير كل هذا الكون يا قائد المعمورة، يا أبا يا بعد من المصطفى وآياته، ذاتك يا حيدر هي نسخة باده، راية محمد التايا ترباته، هلا ترباية طه المختار، شبهت ثورة وصورة، ترباية المختار، شبحت صوت وصورة، سيفك يا حيدر بالمواقف مشهور، وساعدك ساعة الحرب ما ملكور، نادى يكره بالعرش سعيك مشكور، صليت لك يا كرار بالحرب ما منكور، الحق محرابك لا صايره والشاهد، محرابك لا صايره والشاهد، يروح الزمان وانت تبقى الخليل، واحد يا حيدر ما يشبهك واحد، سبحان رب السواك يا آية المشهورة، تهدمت تهدمت والله تهدمت أركان الهدى، محرابك لصيره الشاهد، يروح الزمان وانت تبقى الخالد، واحد يا حيدر ما يشبهك واحد، سبحان رب سواك زينب من الخيمة طلع، هاي جود ونخت ألم والي معانيتي ناديها، وبجف الراي إيه زينب من الخيمة طلعت، هاي جود ونخت ها ها إلى القمر هاشم عانيتي، هاي وبجف الراية نادت يا ابن مير النحل يا مشكر. مشيحون. وأمير الشعراء المرحوم الحاج كاظم منظور الكربلائي، أدت يا ابن مير النحل الكاير مشيحون وادي كربلاء وش عدها هالقوم وغدت تتكاثر جمال الكو جمال الكو تهدمت. اخواني للعباس ورا سيد عارف نصر الله، بس على كيفكم من البوط طلعوا رحم الله والديكم. تهدمت على هواك على هواك على هواك، تهدمت والله. بشرف الحسين يا الله، عافي وشافي جميع المرضى من اوصانا بالدعاء، اقضي حوائج المحتاجين اللي ما عنده ذريه، اللي اوصانا بالدعاء جزاكم الله خير جزاء. لا تنسونا بهاي الليله، الى امواتنا امواتكم، اموات خدمه الحسين عامه، اموات شهداء العراق الحشد المقدس، نهدي لهم ثواب الفاتحه تسبق الصلاه على محمد وال محمد باعلى الاصوات. بارك الله فيك. قول القلوب تسمع يا حيدر باسم الله، هاك اخذ العهد، هاك اخذ العهد، هاك دنيا واخره وياك باسم الله ورسوله. الباري الباري من كون العالم، الباري من كون العالم واجعل بهالكون آية، أخذ جبرائيل قبضة من التراب وضي هداية، وعجنب ماي الولاية وبيك مختص الولاية، آدم من الحكمة انولد واحنا على ذاك العهد، نمشي بعقيدة ومعتقد من المبدأ للنهاية، من المبدأ للنهاية. حبك يا علي زكي عملنا باسم الله ورسوله. اسمع، حبك يا علي زكي عملنا باسم الله ورسوله، بالدارين ويحقق املنا. اسمع، باسم الله ورسوله، وحلينا بثناياك دنيا واخره وياك باسم الله ورسوله. يحضرك علي جاوب، ولا القلب تسمع يا حيدر باسم الله ورسوله. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. شهر الصيام بالإسلام قد فجع وفي رزيته قلب الهدى انصدع. شهر الصيام بكت عين السماء دماً فيه وجبريل ما بين السماء نعى. اليوم فلتسكب الأيتام عبرتها ولتترك الصبر لكن تصحب الجزع. اليوم في قتله الهادي وفاطمة مات وعليا زار سورها الصدع. نوح يلاع ودمعتك سيلها وصيح طاح اللي أثحام تخيلها. طاح والدنيا الفقدة مظلمة وهالبيت تهل دمعتهم دمع والأملاك تصيح كلها بالسما.